السلام عليكم، يعطيكم العافية. بهذا الفيديو راح نشرح حل لمشكلة ممكن تواجهنا بخطوط ال FXO لما نركبها على بدالة الزونتل بلس. لما أتصل أو أستقبل مكالمات على بدالتي ممكن أسمع صوت نويز أو تشويش ممكن يصير خلال المكالمة، أو ممكن بحالات تحس الصوت إنه واطي وبدك ترفعه. بالنسبة للخط نفسه، بالنسبة للمكالمات الخارجية، يعني المكالمات الداخلية على البدال شغالة الصوت كويس، ولكن عن طريق خطوط ال FXO أو خطوط الوزارة على بدالة الزونتل اللي واصلة ممكن نلاحظ إنه الصوت عالي كتير، أو أو يعني لا يسمع أو مش كويس، أو أنا بحاجة أرفعه، أو في بعض الحالات نويز أو تشويش. فعشان أحل هاي المشكلة لما أدخل على البداية راح أروح على ترانك على FXO، راح أختار خط ال FXO اللي فيه المشكلة. زي ما احنا شايفين عنا بورتين، لو فرضنا هذا البورت زي ما احنا شايفين في عنا TX gain و RX gain، هذا الصوت تبع الخط الأرضي. تمام، زي ما احنا شايفين ممكن أتحكم فيه. يعني مثلا في حالة حسينا إن الصوت واطي أو لا يسمع بالاستقبال ممكن أرفع هذا الصوت، وكمان زي ما عندنا TX العكس. ولو كان الصوت مثلا حسينا إنه فيه تشويش، إحنا في هاي الحالة بحاجة إنه نوطي الصوت شوي مثلا ونعمل calibration ونقعد نجرب. طبعا أي تغيير لازم أعمل save و apply قبل ما أجرب، وهيك أنا بقدر أعمل معايرة وأشوف الفوليوم المناسب لخط الأرضي بحيث أتخلص من المشكلة، سواء كان الصوت واطي أو عالي أو في تشويش أو نويز. وهيك بنكون بهذا الفيديو شرحنا كيف أحل مشكلة التشويش أو أرفع صوت الخط الأرضي الواصل على بدالة الزونتل بلس. شكرا.